السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أمهات وتلاميذ وكذلك الآباء اللي راهم يتبعوا فينا لسنة رابعة ابتدائي الجيل الثاني. سنقوم اليوم بإذن الله تعالى بحل الصفحة 26 لا باج 26. إذا سنبدأ على بركة الله. يعني فقط بالنسبة للأمهات وكذلك الآباء وكذلك التلاميذ اللي سقساو عليا في لي كومونتير، نقول لكم أنا راني يعني سافا. فقط هذا الغياب كان يعني مع التزامات أخرى، لهذا يعني انقطعت عن القناة تقريبا لمدة شهر. إذا سنقوم اليوم بإذن الله تعالى في افتتاح الفصل الثاني بحل الصفحة 26 من كتاب الأنشطة الفرنسية للسنة الرابعة ابتدائي. إذا سنبدأ على بركة الله. بسم الله. إذا séquence 3. Je regarde les dessins et je complète par ton, tes, ta. Je regarde les dessins. أنظر إلى هذه الصور et je complète par أكمل ب ton, tes, ta. أرجعوا للدرس تاعكم ولا أرجعوا للكتاب تاعكم تاع القراءة، راح تلقاو هذا الدرس اللي هو اسمه الدرس تاع لي ديتيرمينون بوسيسيف اللي هما الصفات الملكية. إذا فقط عملت أنا قصاصة صغيرة هنايا كما العادة، يعني باش نسهلوا على التلاميذ تاعنا به يفهموا الدرس. إذا بالنسبة للبلوريال والماسكولين والفيمينا، يعني هنا بالنسبة للبلوريال هنا واش عندي الجمع هو البلوريال. ديتيرمينون بوسيسيف تاع البلوريال هو تي، لا فان كاينه الاس. ماسكولين هو المذكر يا تلاميذ، طون في الماسكولين نحط طون، في الفيمينا معناها في المؤنث واش نحط تا. خلاص يا تلاميذ. اذا دوك نبداو التمرين وحين تفهموا اكثر واكثر. اتوا وانت، يعني هنا كاين تلميذ سال تلميذ اخر قال له اتوا وانت، يعني وين راك رايح؟ tu vas au stade، قال له راني رايح للملعب. tu mets يعني رايح معاه ولا نقولوا يلبس. tu mets باسكيت اللي هو هذا، تيشيرت اللي هو القميص، كاسكيت اللي هي القبعه ولا نقولوا كاسكيت، يعني بالعاميه نقولوا كاسكيت. اذا لاحظوا كلمه باسكيت هنا يا تلاميذ باه تخلص. تري بيان، هنا كاينه الاس في لافان، كاينه الاس. اذا مادام كاينه هنا الاس واش معناها كلمه باسكيت هنا راهي في البلوريال. اذا واش نخير تي تاع البلوريال. اذا نجي هنا ونكتب تي. tu mets tes baskets. نروحوا للاسم الثاني تيشيرت. لاحظوا باللي كلمه تيشيرت ما تخلصش بالاس وما تخلصش بالاو، الوغ راهي في الماسكولين. الماسكولين واش نحط؟ طون. شفاو عليهم يا تلاميذ؟ طون. الوغ واش نحط طون. tu mets ton t-shirt. très bien. كاسكيت هنا عندي دوبل تي وعندي في لافان الاو. اذا واش نخير تا اللي هي تاع الفيمينا تاع المؤنث. très bien. tu mets ta casquette. très bien. نروحوا الآن يا تلاميذ l'exercice 10. je complète par le, la, l'apostrophe, les, puis je les. يعني أكمل بواسطة le, la, l'apostrophe, les, puis je les. ثم أقرأ. عملت أيضا هذه القصاصة لكم يا تلاميذ باش نسهل عليكم هذا الدرس. إذا واش عندنا هنا يا تلاميذ؟ هنا عندنا بلوريال، ماسكولين، فيمينا. بلوريال يعني اللي تعرفوه يا تلاميذ اللي هو الجمع، الماسكولين هو المذكر والفيمينا هو المؤنث. يعني في البلوريال نحطو لي، في الماسكولين نحطو لو، وفي الفيمينا نحطو لا، يعني في الجمع في المذكر ايضا في المؤنث. شفاو عليهم يا تلاميذ؟ هنا بالنسبه للابوستروف اللي هي جديده عليكم ال ابوستروف. بالنسبه لل ابوستروف هذه يا تلاميذ وقت نحطوها في الكلمات اللي يبداو بلي فوايال. واش هما لي فوايال؟ اللي هما ا اي او اي او
إيكغاك وأيضا زائد الأش هنا ماهيش فوايل بصح نحطو لها ال أبوستروف. نمدو إكزامبل مثلا كلمة إيماج. لاحظوا كلمة إيماج هنايا يا الولاد باه تبدا بالإي، معناها تبدا بفوايل. أنا واش نحط لها؟ الأبوستروف. واش نقول؟ ليماج. على حطيت الأبوستروف؟ باسكو الكلمة تاعي هنا تبدا بالإي اللي هي فوايل. صحيح يا تلاميذ؟ دوك نزيدو نديرو التمرين وتفهموا أكثر. إذا نبداو التمرين يا تلاميذ. Un grand quartier. حي كبير. Dans mon quartier, في حيي, il y a tout, mairie, immeuble, école, jardin, boulangerie, restaurant, épicerie et magasin. نبداو بكلمة ميري. لا ميري هي البلدية. ميري لاحظوا بلي في لافان كاينه الاو. الوغ الكلمات اللي خلصوا بالاو قلنا راهم فيمينا. واش نحطو لا ميري. نخيروا لا ميري. تري بيان. هنا ايمابل. لاحظوا يا تلاميذ كلمة ايمابل هنا تبدا بالاي اللي هي قلنا فوايل. لي فوايل فيهم الاي. ايضا لاحظوا باللي تاني الكلمه هذه تخلص بالاس. هنا يصرى التباس للتلميذ. هنا التلميذ واش يقول هل يا ترى اني نحط الابوستروف ولا نحط لي؟ باسكو هنا عندي الاس وعندي الفوايل في الاول تاع الكلمه. اذا هنا التلميذ واش يحط الابوستروف. لما تكون عندي التباس بين اللي والال ابوستروف شكون تغلب يا تلاميذ؟ تغلب ال ابوستروف. هنا نقولوا لي مابل نحط ال ابوستروف. هنا تغلب ال ابوستروف ديما تغلب اللي. ال ابوستروف ديما تغلب اللي. لي مابل. تري بيان. هنا ايكول. لاحظوا بلي ايضا كلمه ايكول تبدا بفوايل. تري بيان. اذا تبدا بفوايل وتخلص بالاو. الاو تاع المؤنث. اذا هنا واش نحط ال ابوستروف ولا نحط لا؟ اذا هنا ايضا ال ابوستروف هي اللي تغلب. ال ابوستروف يا تلاميذ تغلبهم كامل. كي تلقاو الكلمه تاعكم تبدا بالفوايل ديراكتومون تروحوا تحطوا ال ابوستروف. اذا هنايا ليكول. تري بيان. هنا جاردان. الكلمه هنا ما تخلصش بالاس وما تخلصش بالاو وما تبداش بفوايل. واش بقات لي لو اللي هي تاع المذكر. لو جاردان. بولونجري هنايا تخلص بالاو. الكلمات اللي خلصوا بالاو قلنا راهم مؤنث، راهم فيمينا. اذا نحطو هنايا. اذا جيد. اذا نضع لا بولونجري. تري بيان. اذا هنا واش عندي يا تلاميذ؟ عندي ريستورون. لاحظوا بلي في لافان هنا واش كاينه الاس. تري بيان. اذا هنا مادام كاينه الاس الوغ راني في البلوريال. اذا واش نضع لي ريستورون. تري بيان. لي ريستورون. تري بيان. épicerie. لاحظوا يا تلاميذ كلمه épicerie تخلص بالاس وتبدا ايضا هنا بفوايل اللي هو او اكسون. اذا عندي هنا او اكسون اللي هما لي فوايل. اذا واش نحط يا تلاميذ؟ ال ابوستروف ولا نحط لي باسكو عندي الاس؟ تري بيان. اذا قلنا كي تعود عندي التباس بين لي والال ابوستروف تغلب الال ابوستروف. تري بيان. اذا نحط هنايا l'épicerie ال apostrophe. très bien. اذا بقات لي الاخيره اي ماغازان. لاحظوا بلي كلمه ماغازان هنا راهي في لافان فيها الاس. très bien. اذا واش راح نحط يا تلاميذ؟ نحط تاع البلوريال. اللي هي لي ماغازان. très bien. je complète par un des كما قرينا يا تلاميذ الان راهي تاع المذكر
والدي راهي تاع الجمع، والأون راهي تاع المؤنث. صحيح يا تلاميذ؟ تري بيان. أوزو في حديقة الحيوانات. جو فوا أشاهد ليون، سانج، سيربون، سوري. ليون هو الأسد. الأسد هنا مذكر. ان ليون. تري بيان. سانج. سانج هنا هو القرد. إذن هنا أيضا ماسكولين. ان سانج. سيربون. سيربون هو الثعبان. ان سيربون. سوري هنا اون سوري، الفأرة. سوري اون سوري. تري بيان. هنا عندي ليون، الأسود، سانج، القرود، سيربون، الثعابين، سوري، الفئران. إذن لاحظوا باللي راهم كامل هنا واش بيهم يخلصوا بالاس في لافان. عندي اس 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 اس. إذن واش نحطوا يا تلاميذ؟ بينا نحطوا دي اللي هي تاع الجمع. دي ليون، دي سانج، دي سيربون، دي سوري. تري بيان. اذا بالنسبه للامهات اللي راهم يتبعوا فيها، حاولوا انكم تعملوا كابتور ديكرون على هاد القصصتين في زوج، يعني هكا باه اولادكم يعني يجيوهم اولادكم رايحين يحلوا هاد التمارين بكل سهوله، ورايحين يلقاو يعني الدرس ملخص على شكل قصصات. حاولوا انكم تعملوا لاولادكم قصصات هكذا بهذا الشكل. اذا اردتم وصول جميع حلول هذا الكتاب، حاولوا الاشتراك في القناه لكي تصلكم جميع حلول هذا الكتاب باذن الله تعالى. اذا اعجبكم الفيديو حاولوا الاشتراك في القناه، واي استفسار اتركوه لي في التعليق، والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.